بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم كل أسبوع وأنتم بصحة وسعادة وخير. الأسبوع ده طبعا موضوع مهم جدا، موضوع الناس كلها بتسأل عنه: ليه الليزر أفضل من الجراحة التقليدية؟ الفيديو ده جمعنا لكم 10 أسباب هنقول بيهم ليه إحنا بنفضل الليزر عن الجراحة التقليدية. انتظرونا بعد الفاصل، وما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا جرس التنبيه عشان ان شاء الله كل اسبوع هنعمل فيديو مفيد، وعشان كل الناس توصل لها النصائح دي. دكتور عصام حويرة، استشاري الجراحة وجراحات الشرج بالليزر والمناظير. في 10 اسباب يخلونا نختار الليزر وبنفضله عن الجراحة التقليدية. اول سبب الالم. طبعا كل الناس بتدور ان تلاقي حاجه وسيله المها خف، عشان طبعا مفيش حد فينا مستحمل مش عايز يتالم، ومفيش حد فينا دلوقتي عنده قدره انه او قابليه انه يتحمل الالم. الالم في الجراحه التقليديه حوالي اكتر 100 مره من جراحات الليزر. وده ليه؟ في حالات الجراحه التقليديه انا بستخدم الدايثيرمي او جهاز الكي، والدايثيرمي او جهاز الكي ده بيستخدم التيار الكهربي، وده شدته يتراوح من 120 حتى 900 واط. طبعا قوه بالنسبه للليزر، الليزر ده شعاع ضوئي وليس كهربائي، بيستخدم شده واط ضعيفه جدا، يعني حوالي من 5 توصل ماكسيمم 15 واط. طبعا في فرق كبير ما بين الشده هنا، بس ده مش المهم. بس في الالم ان هو في الليزر اخف من الالم، لا، الحاجه الثانيه ان الدايثيرمي او الكتري بيسبب حرق كهربائي، والحرق الكهربائي للجراحين هو من انواع الحروق واشدها ايلاما للعيان. الحرق الكهربائي دوت مشكلته ان هو بيسبب الم طبعا، والتئامه بياخد فتره طويله. لكن بالنسبه لحالات الليزر الالم اخف كتير، لان طبعا مفيش حرق بيحصل زي الجراحه التقليديه. يبقى ده اول سبب، ان الالم اخف 100 مره في حالات جراحات الليزر. السبب الثاني التئام الجروح. سرعه التئام الجروح في عمليات الليزر اسرع كتير جدا من الجراحه التقليديه. وده ليه؟ وده لسببين. السبب الاول بطبيعه الليزر ان هو بيحفز الخلايا عشان يحصل التئام للجروح، دي حاجه. الحاجه الثانيه ان الجرح في الليزر بيبقى بسيط جدا او ما فيش جرح خالص، لكن بالنسبه للجراحه التقليديه جرحها حجمه كبير. طيب السبب الثالث اللي بيخليني افضل الليزر عن الجراحه التقليديه هو ان بيحصل فيه تلوث للجرح في حالات الجراحه التقليديه، لان الجرح طبعا حجمه كبير فمعرض للبكتيريا والميكروبات وبيحصل التلوث ده. لكن في الليزر ما بيحصلش الكلام ده، لسبب ان الليزر اساسا بيقتل او بيقضي على الميكروبات والجراثيم، بالاضافه ان الجرح بتاعه ما فيش جرح او جرح بسيط جدا. السبب الرابع ان انا بفضل الليزر عن الجراحه التقليديه هي الاعراض الجانبيه الشديده جدا اللي بتحصل في الجراحه التقليديه. على سبيل المثال النزيف هنا درجه بيبقى كتير جدا، ممكن يتكرر مره واثنين وثلاثه، وفي عيانين بيعملوا الجراحه التقليديه بيفضل معاهم النزيف شهور. دي حاجه. الحاجه الثانيه التلوث زي ما قلنا، تلوث الجرح. الحاجه الثالثه اللي هي الاعراض والمشاكل اللي هي بتحصل على المدى البعيد. على سبيل المثال ضيق الشرج، وخصوصا بعد عمليات الجراحه التقليديه في البواسير الدرجه الرابعه، ده بيحصل ضيق شرج بنسبه كبيره. المشكله الكبيره جدا اللي هي عدم التحكم في الفضلات والغازات، ودي بتحصل في عمليات الجراحه التقليديه للناسور الشرجي. السبب الخامس اللي انا بفضل بيه الليزر عن الجراحه التقليديه هو ان الليزر ارخص من الجراحه التقليديه. ما تستغربوش، هو فعلا الليزر ارخص من الجراحه التقليديه، واحنا هنثبت الكلام ده. لو بصينا للشغل الجديد اللي هو بتاع الجراحه التقليديه زي الليجا شو والدباسات، هنلاقي سعره اغلى كتير حاليا، طبعا مع ارتفاع قيمه الدولار بقى اغلى كتير جدا من الشغل الليزر حاليا. ده بالاضافه ان الليزر فيه ميزه تانية، ان هو المريض ما بياخدش اجازه فتره طويله وبيرجع لعمله بسرعه، فبالتالي بيوفر عليه طبعا الوقت اللي بيضيعه في الاجازات. بالاضافه ان بيوفر له تكلفه المضادات الحيويه الكتيره والمسكنات الكتيره اللي بيحتاجها بعد عمليه الجراحه التقليديه، عشان كده هو الليزر ارخص من الجراحه التقليديه. السبب السادس طبعا ان الكفاءه الليزر في الشغل اعلى كتير من الجراحه التقليديه. ليه؟ لان انا بستخدم شعاع ليزر بيبقى شعاع ضوئي مركز على الجزء المصاب بس، مش بقيه الانسجه الشرج السليمه. دي حاجه. الحاجه الثانيه ان انا بستخدم اساطر متنوعه، كل مرض ناسور او شرخ او بواسير كل حاجه ليها نوع معين من انواع الاساطر، وكل حاجه على حسب ايه؟ على حسب المرض المعين ده. الحاجه برضو المهمه بتخلي كفاءه الليزر اعلى ان انا كده كده بستخدم
بيبقى معايا المنظار الشرجي ده، بشوف مثلا في حاجات ما اشتكاش منها المريض زي البواسير الداخليه الدرجه الاولى، ممكن اتعامل معاها برضو، والمريض ما بيكون داخل عشان حاجه تانية خالص. والسبب الرابع اللي كفاءته عاليه ان انا بستخدم دوبلر في حالات، طبعا خصوصا حالات البواسير الدرجه الثالثه والرابعه، البواسير الداخليه بستخدم معاها دوبلر، ودي طبعا بتعلي كفاءه الليزر وبتخلي نسبه رجوع العمليه تكون صفر. السبب السابع اللي انا بختار بيه الليزر عن الجراحه التقليديه، وهو نسبه رجوع العمليات في الليزر تعتبر تكون قليله جدا او غالبا ما بترجعش. طبعا في ناس كتير هتعترض على النقطه دي، لكن احنا هنثبتها بالكلام دلوقتي. اول حاجه تعال نشوف بس ليه في 4 شروط عشان نسبه العمليات الليزر ما ترجعش. اول حاجه لازم فعلا يكون المريض هيعمل عمليات ليزر، مش يعمل كي او الكوتري او دايثيرمي ونقول عليه ده ليزر. لا، زي ما بعض الناس في فتره من الفترات كانوا بيوهموا المريض ان ده انا عاملها لك ليزر، وهو في الاخر بيعملها له دايثيرمي وهو بترجع، فبيقول ان انا عملت ليزر ورجعت، وهي في الاخر ما كانش اصلا ليزر. دي حاجه. الحاجه الثانيه ان انا لازم اشخص الحاله كويس جدا. التشخيص ده لازم يكون بجهاز البروكتوستيشن او بالمناظير المتنوعه او باشعه الرنين، والرنين طبعا بيهمني في حالات النسور الشرجي. السبب اللي طبعا او الحاجه الثالثه ان انا بخلي نسبه الرجوع تكون قليله جدا، لازم الجراح يكون عنده خبره في عمليات الليزر ويستخدم الاساطر بالبعد الموجي المميز. يعني كل حاجه ليها حاجه اسمها بعد موجي في الليزر وقسطره معينه، فلازم يكون الطبيب او الجراح يكون عنده خبره في الموضوع ده. السبب الرابع اللي بيخلي الليزر ما يرجعش هو ان انا بعالج السبب. على سبيل المثال الامساك اكتر سبب من الاسباب اللي بتسبب الشرخ، لازم نعالج السبب الامساك بعد العمليه عشان نسبه الرجوع. فاذا نسبه رجوع العمليه لو احنا ال4 نقط دول طبقناهم ممكن تكون نسبه الرجوع صفر. دي طبعا ده الكلام ده، وده احنا عندنا هنا ان شاء الله في نيكيور طبقناه والحمد لله النتائج بتاعتنا ممتازه جدا. السبب الثامن ان انا اختار الليزر وافضله عن الجراحه التقليديه في الحوامل. سيدات حوامل 50% من سيدات الحوامل بيجي لها يا اما شرخ يا اما بواسير. طب مش كل الاحوال الحاله او السيدات الحوامل بتستجيب للعلاج التحفظي، الكريمات ومراهم والكلام ده. في نسبه كتيره جدا بيبقى المشكله موجوده حتى بعد ما بتاخد الكريمات والمراهم دهيت. فالحل الليزر. ليه؟ الليزر ما بيأثرش ولا على الجنين ولا على الام، لان انا الليزر بطبيعته ملوش تاثير زي الاشعاعات الثانيه، لا ده هو امن تماما للجنين والام. دي حاجه. الحاجه الثانيه ان هو كمان اللي هو البنج بيبقى بنج موضعي مش كلي او نصفي، ده بيبقى بنج موضعي. فاذا يبقى انا بحافظ على الام وبحافظ على الجنين، يبقى هو الحل المثالي لعمليات البواسير والشرخ في السيدات الحامل. السبب التاسع هو الحل الوحيد لعلاج امراض الشرج في مرضى القلب والضغط والمرضى اللي هم اجروا عمليات قلب مفتوح. طبعا المرضى اللي لهم مشكله ان هم بياخدوا ادويه السيوله، فطبعا الجراحين بيبعدوا عنهم ويهربوا منهم عشان طبعا مشاكل السيوله والكلام ده. لكن احنا هنا في الليزر طبعا بنعمل لهم عمليات طبعا بالاتفاق مع البروتوكول معين مع الطبيب المعالج دكتور الباطنه اللي هو بيعالجهم، وبنعمل بروتوكول معين. وطبعا حالات كتيره حتى في بعض الحالات عملنا عمليات ليزر وكفاءه القلب بتوصل ل 40%. عاشر نقطة وطبعا من النقط المهمة جدا في علاج ان انا بختار الليزر افضل من الجراحة التقليدية، وهو انه الحل المثالي لعلاج امراض الشرج في الامراض المزمنة زي الضغط، زي السكر زي ما قلنا، زي الفشل الكلوي، زي الفشل الكبدي، زي طبعا امراض الجهاز الهضمي المزمنة زي تقرح القولون وزي كرونز. كده احنا جمعنا ال10 اسباب اللي ليه احنا بنفضل الليزر ان انا بختاره عن الجراحه التقليديه. ويا رب ان احنا نكون افدناكم، ويا ريت ان شاء الله تتابعونا كل اسبوع، وهنلاقي على قناتنا على قناه اليوتيوب ما تنسوش تفعلوا زر التنبيه وزر الاشتراك، وكل اسبوع وانتم بخير وبصحه سعيده وجيده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.